Premièrement, montrer que le module de z égale à 1 si seulement si z bar égale à 1 sur z. Premièrement, le module de z est égal à 1. كيفاش لازمني نخلط z bar égale à 1 sur z. باش نعرفوا عليه نحنا شنو الريلاسيون كنذكروا فما قاعده نعرفوها ما بين الموديول دو z وفما z و z بار اللي هي شنو الفورمول هاش نكتبها الفوق. دونك z قلنا كي نضربوا اي نومبر كومبلكس في الكونجوغي نتاعو يعطينا موديول دو z او كاري كيكا ولا باهي. دونك انا باش نتعدى للزد والزد بار لازم نعمل او كاري. دونك بويسكو موديول دو z ايكال 1 دونك موديول دو z كاري كي نعمل على الكاري على اليمين وعلى اليسار تعطيني z 1. دونك z فوا z بار هذا ايكال égale à 1. Donc z fois z bar est égal à 1. يعني z bar égale à قد est égal à 1 sur z. ب واضح. يلا نتعدوا دوزيامون. اش قال لنا soit z1 et z2 tel que module de z1 égale module de z2 égale à 1. Et z1 fois z2 plus 1 différent de 0. Attends, on pose grand z est égal z1 plus z2 sur 1 plus z1 fois z2. On a montré que grand z est réel. Ben, je m'en grand z est réel. كيفاش نجم نبين هذا؟ شكون يقول لي ترى؟ باش نبين اللي غران زد ريال. شنو نجم نبين؟ شنو البروبريتي اللي عندي؟ صحيتك بويسكو زد اي ريال دونك عندنا زد اتيكال زد بار. كان انا نبين هذايا يعني هي زد اي ريال. باين باش نحاول نبين. دونك شنو عندي؟ ترى نحاول نعمل زد بار. شنو تعطيني هذه؟ تعطيني z1 plus z2 z1 plus z2 sur 1 plus z1 fois z2 شبه هذا لو تو بار كلها بار. ترى خلينا نحاول نحل لي بار. البار هذيك على الكل شنو تولي لي؟ تولي لي z1 بار plus z2 بار هكا ولي sur 1 plus z1 fois z2 le tout bar. بان نحنا شنو نعرفوا على z1 و z2؟ اذا نجم نبدلها z1 بار فوا z2 بار باش نعرفوا نحن. نرجع عندي موديول دو z1 مدالي حسب الاكزرسيس سي ايكال 1 هكا ولا وحسب الكيستيون بريميرمون شنو عندي مادام الموديول دو z1 ايكال 1 يعني z1 بار est égal 1 sur z1 هكا ولا on a هكا d'après premièrement. باهي وشنو عندنا اخر؟ عندنا اللي z2 موديول دو z2 est égal à 1 زاد مدانا في الدوني donc z2 بار est égal 1 sur z2. يلا نعوض هذا كله في z بار نتاعي الكبير. donc z bar est égal à combien؟ بلقيس هزيدك تنحلك الميكرو. z1 bar donc égal قداش 1 sur z1 باش نحطها donc 1 sur z1. z2 bar تعطيني 1 sur z2. l'autre عندي 1 plus 1 sur z1 هذايا 1 fois 1 sur z2. يلا كي نعمل ميم دينوميناتور الفوق واللوطا
شنو تعطيني الفوق؟ باش نعملها بشويه. باش تعطيني زد 1 ولا بلوتو زد 1 بلس زد 2 هكا، ولا الكلها سيغ شنيا زد 1 فوا زد 2. واللوطه شنو باش تعطيني؟ زد 1 فوا زد 2 بلس 1 لو تو سيغ زد 1 فوا زد 2. يعني عملنا ميم دينوميناتور وكهو جوست واحد مقامات. اش عندي تو؟ هذايا زد 1 فوا زد 2 واللوطه زد 1 فوا زد 2، واحده في الطبقه الثانيه والاخرى في الرابعه. تبدا عندنا نفس الحاجه في الاولى والثالثه، والا الثانيه والرابعه يتفسخوا. دونك شبقى لي دونك زد بار est égal z1 plus z2 sur z1 fois z2 plus 1. ترى كي نقارنو هذا بالجران زد مش نفس الجران زد، تعطينا جران زد. دونك في الاخر شنو لقينا اللي زد بار est égal جران زد. دونك لقينا في النظافة دونك زد بار إيكال زد، alors grand Z est réel. جاوبنا على الكيستيون تاعنا. سيرين تحل الميكرو نتاعك. يلا نكملوا الاولاد. شنو قلنا تو تخوازيامون؟ اش قال لنا؟ soit Z1, Z2 et Z3 tel que module de Z1 هو بيدو module de Z2 نفس module de Z3 égale à 1. et Z1 plus Z2 plus Z3 différent de 0. بالعاني كيفاش كي يقسم لهنا ما تصير لناش مشكله. قالنا اون بوز غران زد هي هذيا كلها. قال لي مونطري كو موديول دو زد ايكال 1. ترى حسب راك باش نجاوب على الكيستيون هذيك كالعاده من البريميرمون. كي لاحظوا مش عندنا موديول دو زد ايكال 1 يعني السوفي نبين اللي زد بار ايكال 1 سور زد. كان بينت هذه يعني تعطيني هذه هكا ولا. دونك يلا نبدا نحاول نوري دونك اللي زد بار هي 1 سور زد. يلا نمشي نعمل زد بار غران زد بار بالطبيعه. دونك باش تولي ليكسبرسيون هذايا كلها باش نعملها بار. باش نحل طول. دونك عندي زد 1 فوا زد 2 شنو تولي؟ زد 1 بار فوا زد 2 بار بلس زد 2 بار فوا زد 3 بار بلس زد 1 بار فوا زد 3 بار. l'autre شنو تعطينا؟ زد 1 بلس زد 2 بلس زد 3. واضح؟ قال لي توا بي توش اللوطه مش زد 1 تولي زد 1 بار زد 1 نسيت البار. توا انا عندي الموديول دو زد 1 ايكال موديول دو زد 2 ايكال موديول زد 3 اللي هي 1. دونك دابري بريميرمون كل وحده فيهم كل بار فيهم تعطينا 1 سور النومبر هذاك. يعني زد 1 بار انا هاب شويه موديول دو زد 1 est égal à 1 يعني Z1 bar est égal à 1 sur Z1. B. وعنا Z2 est égal à 1 يعني module de Z2 égal à 1 يعني Z2 bar est égal à 1 sur Z2. وعنا Z module de Z3 est égal à 1 يعني Z3 bar est égal à 1 sur Z3. تو هذوما الثلاثة الكل باش نعوضهم لهنا. يلا شو اللي عندي؟ grand Z bar égal à combien؟ Donc on a Z1 bar fois Z2 bar شنو تعطينا 1 sur Z1 fois 1 sur Z2 plus 1 sur Z2 fois 1 sur Z3 plus 1 sur Z1 fois 1 sur Z3. اي l'autre شنو تعطيني donc 1 sur Z1 plus 1 sur Z2 plus 1 sur Z3. يلا شنو باش نعملو تو؟ باش نعملو même dénominateur. Donc qui est égal combien? خلينا نبدا باللوطه نايت. راه شنو باش تعطيني زد 1 فوا زد 2 معناتها اللوطه معناها هكايا هكا وهذايا لهنا هكا. واضح؟ اللوطه شنو باش تعطيني ميم دينوميناتور هو زد 1 فوا زد 2 فوا زد 3. الفوق تعطيني هي عندنا زد 1 دونك ناقصتني زد 2 فوا زد 3. الاخر كسبتي صاحبكم. اوكي دونك شنو تعطيني زد 1 فوا زد 2 فوا زد 3
بلس الثانية تعطينا زد 1 فوا زد 3 بلس الثالثة زد 1 فوا زد 2. هذه نكبرو فيها شوية. اوكي يلا الفوق تاو شنو تعطيني اللوط ميم دينوميناتور هو شنو زد 1 فوا زد 2 فوا زد 3 زد 1 فوا زد 2 فوا زد 3. يلا اللوط عندي زد 1 فوا زد 2 شنو يقصدني؟ قصدني كان زد 3 دونك نضرب الفوق واللوط زد 3 تقعد لي كان زد 3. الثانية تقعد نقصتني زد 1 هكاكا وبالنسبة للثالثة تقعد نقصتني زد 2. يعني كالعادة عندي نفس لهنا معناتها في الثانية هذايا عندي زد 1 فوا زد 2 فوا زد 3. في الرابعة عندي زد 1 فوا زد 2 فوا زد 3 نفس الحاجة. دونك سي سامبليفيكاسيون اش تقعد لي نكتبها بمنظمة. دونك زد 3 بلس ولا باش نكتبها منظمة خير. دونك زد 1 بلس زد 2 بلس زد 3 sur هكاكا. دونك زد 1 زد 2 فوا زد 3 بلس زد 1 فوا زد 3 بلس زد 1 فوا زد 2. كي نجي نقارنوها هذايا بالكون زد الجديدة هذايا مش نلقاوها نفسها اما هي مقلوبة جوست هكا. دونك تعطينا هي بدا 1 sur z. شنو لقينا يا جماعة؟ لقينا لي زد باغ est égal à 1 sur z. دونك حسب بريميرمون شنو عندي z bar égale à 1 sur z. Donc d'après premièrement module de z égale à 1. Donc module de z égale à 1 d'après premièrement. واضح الأولاد؟ بالله كان واضح اكتبوا لي واضح سينو اللي عنده كيستيون يهز يديه ويقول. اوكي سافا. يلا نتعداو اكزرسيس اللي بعده. exercice 5 يلا نعملوا l'exercice 5. اش قال لنا soit les nombres complexes z1 égale à racine de 2 plus i racine de 6 ou z2 égale à 2 plus 2i وعطانا grand z هو z1 sur z2. premièrement قال لنا écrire z grand z sous forme algébrique. يلا donc grand z مدهنا اللي هي z1 sur z2 z1 sur z2. شكون لي زد 1 يا جماعة اللي هي راسين دو 2 بلس اي راسين دو 6 سور زد 2. خلينا نعملو بالكدا هدايا سور 2 بلس 2 زي. صحيح شنو نضربو في الكونجوغي. كونجوغي في شناهي شنو هو الكونجوغي؟ دونك نتاع اللوطانية. دونك شنو نضربو الفوق واللوطا في 2 موان 2 زي واللوطا في 2 موان 2 زي. يلا على شنو نتحصل اللوطا لحظة نعمل وحدة كالعادة. اللوطا شنو تعطيني طول تخدم هذا هي بارتي ريال او كاري بلس بارتي ايماجينير او كاري خاطر ضربنا ان نومبر كومبلكس في الكونجوغي نتاعو. بارتي ريال او كاري اللي هي 4 بارتي ايماجينير اللي هي 2 او كاري دونك تعطيني 4 مرة أخرى. هاي الفوق راح نعمل ديفلوبمون. دونك تعطيني 2 racine de 2 moins 2i racine de 2 plus 2i racine de 6. الاخرانية تعطيني بلس 2 racine de 6 هكاك. اوكي يلا لهنا شنو باش نعمل؟ باش نخرج بارتي ريال وحده وبارتي ايماجينير وحده. دونك تعطيني 2 racine de 2 plus 2 racine de 6 الكل سور شناهي sur 8 plus i fois donc عندي 2i racine de 6 2 racine de 6 هكا خاطر الاي خرجناها لبرا. دونك 2 racine de 6 moins 2 racine de 2 كلها sur 8. وهكا كتبناها سو فورم الجبريك. واضح الاولاد؟ جوست عنا نجمو نعملو سامبليفيكاسيون صغيره اللي هي بار 2. شنو تولي لي؟ دونك تولي racine de 2 plus racine de 6 كلها sur 4 plus i fois racine de 6 moins racine de 2 كلها sur 4. داكوردو الاولاد؟ هذا هي الزاد نتاعنا.
اي صحيتو يا جماعه. باهي هنا تعداو. دوزيامون قال لي دوني لي موديول اي ارغيومون دو زد 1 زد 2 اي غران زد. باهي الكيستيون هذه مقسمه على 4 كيستيون ولا 5 كيستيون جمله، نخدمو بشويه بشويه. يتوى الاولى يلا قال لي اعطيني موديول تاع زد 1. شكون يقول لي موديول دو زد 1 قداش؟ تزيد ثبت شويه 4 تعطي غاسين دو 2 يعطيك صح. باهي ترى خلينا نحاول نعملوها بالكالكولاتريس. نحن ترى احنا قلنا كيفاش كالكولاتريس تعمل، نعملو مود كومبلكس ومن بعد نعملو شيفت هاش اي بي. شنو نحطولو؟ اللي نحطو زد 1 اللي هي غاسين دو 2، نخرج لبرا نعمل بلوس اي غاسين دو 6 ونحط ايكال تعطيني 2 غاسين دو 2 اللي هي بيدا غاسين دو 8. قلنا بارتي ريال او كاري اللي تعطينا 2 بلوس بارتي ايماجينير او كاري اللي هي 6 وبالطبيعه فما راسين كاري من الفوق. دونك راسين كاري دو 2 بلوس 6 اللي هي غاسين دو 8. غاسين دو 8 اللي هي غاسين دو 4 فوا غاسين دو 2 اللي هي بيدا 2 غاسين دو 2. باهي فاطمه اوكي. نعم من الاول تبدا مود كي كمبيوتر. باهي تعمل مود كومبلكس اللي هي 2. باش نخدمو بالكومبلكس خاطر تعمل شيفت بعد هاش اي بي هكا مكتوبه ا بي اس. ا بي اس مكتوبه بالمارون دونك نعيطولها بالمارون اللي هي شيفت هكايا. تجيني كيما موديول نكتب غاسين دو 2 بلس اي غاسين دو 6. دونك غاسين دو 2 نخرج رد بالي ما نكتبش توا طول خاطر باش تجيني تحت الراسين. نخرج نكتب بلس الاي هكا في الاو ان جي ونكتب غاسين دو 6 نحط ايكال تعطيني 2 غاسين دو 2. مفهوم فاطمه صافا؟ Ok, de rien. Donc, module de Z1, t'as module de racine de 2 plus I racine de 6 qui est égal de racine de 2. Et alors, il y a un argument de Z1. Ben, l'argument de Z1, je n'ai pas le مقبل ما نحسبوا l'argument لازم نعمل cos و sin. Ben, هذايا باش نشوفوها قداش. يلا نعمل كوسينوس نتاع الارغمون تاع زد 1 راه نسميوه نحنا تيتا. ايغال كونغرو ا تيتا مودولو 2 بي. يلا شنو نعمل كوس تيتا هو البارتي ريال على الموديول. شكون هي البارتي ريال نحنا نتاعنا؟ هي غاسين دو 2 على الموديول اللي هي 2 غاسين دو 2. كي نحسبوها دونك تعطيني ان دومي. هذا الناس كل ماما فاهمه الكور. نعملو سينوس تيتا بعد ما نحسبو كوس وسين نمشي نطلع قداش تعطيني قداش التيتا نتاعي. اللي ما يعرفش كيفاش يحسب هذوما يمشي يرجع يتفرج في الكور اللي باش نهبطو غدوه الصباح. معناتها غدوه الصباح ان شاء الله باش نهبط الكور نتاع باش نهبط السيونس اللي عملتها للجماعه نتاع الكور. موجوده فيها هذا بار ديتاي على الاخر. يعني كان ماكش فاهم الفازات هذوما برا ارجع معناتها غدوه تفرج في السيونس هذيك. داكوردو. دونك سينوس تيتا ايغال بارتي ايماجينير اللي هي غاسين دو 6 سور 2 غاسين دو 2. غاسين دو 6 سور غاسين دو 2 تعطينا غاسين دو 6. هذه غاسين دو 6 هي غاسين دو 2 فوا غاسين دو 3. كي نعمل سامبليفيكاسيون بار غاسين دو 2 تعطيني غاسين دو 3 سور 2. يلا من الكوس والسين هذا شي باش نطلع يا جماعه اللي تيتا ايغال قداش. شكون يقول لي انا هو لونغل يعطيني كوس ان دومي وسينوس غاسين 3 سور 2. يعطيكم الصح بي سور 3. البي سور 4 هي غاسين دو 2 سور 2. غاسين دو 2 هي غاسين دو 2 سور 2 في الكوس وفي السين. دونك تعطيني بي سور 3. دونك argument de Z1 congru à pi sur 3 modulo 2 pi. واضح الاولاد؟ يلا نتعداو الثانيه. قال لي اعطيني موديول دو زد 2. دونك حاجته بموديول تاع شكون؟ 2 بلس 2 زي. يلا نحسبوها طول. شنو تعطيني؟ تعطيني راسين كاري دو 4 بلس 4 دونك راسين كاري دو 8 اللي هي بدا 2 راسين دو 2. كي نحب فركستاو على الارغيومون نمشي نعمل argument de Z2 congru à مثلا نسميوه تيتا بريم هذايا مودولو 2 بي ولا نسميوه تيتا 1 تيتا 2 خير هكاك خير.
هذا واش فسخها هاكي. هذا تيتا 2 هذه تيتا 1 واضح. يلا نمشي نحسب الكوس والسين. كوس تيتا 2 يقال قداش وسينوس تيتا 2 يقال قداش. يلا كوس تيتا 2 يا جماعه اللي هي بارتي ريال اللي هي نفسها 2 سور الموديول اللي هو 2 راسين دو 2. كي نعمل سامبليفيكاسيون شي باش تعطيني 1 سور راسين دو 2 اللي هي نفسها راسين دو 2 سور 2. سينوس تيتا كيف 2 سور 2 racines de 2 qui n'a simplification تعطيني racine de 2 sur 2 وكاين شنو l'angle يعطيكم صح اللي هو pi sur 4. donc θ 2 égale pi sur 4. بربي عندي رومارك لهنا. فرضا الكوس اور اكزرسيس حسبت كوس تيتا لقيتها racine de 2 sur 2 وحسبت سينوس تيتا لقيتها moins racine de 2 sur 2. هذا بالموا حسب راكم قداش تيتا 3 pi sur 4 لا يعطيك الصح. حتى 5 بي سور 4 غلطه راه. باهي موان بي سور 4 يعطيكم الصح. باهي اذا كان ما تعرفش انت بالضبط كيفاش تطلع كيف تلقاه في الكور نتاع غدوه. باهي يا جماعه تلقاوه موجود. كيفاش وقت اللي تبدا عندنا موا كيفاش نطلعوه تبدا عندنا 2 موا كيفاش نطلعوه كل شيء. باهي اوكي. يلا خلينا نفسخ هذايا. اوكي يلا باش قال لي توا حاجته هو قال لي يعطيني زاده الموديول موديول وارغيومون تاع غران زد. باهي احسن حاجه باش نعمل غران زد تو انا الغران زد هي زد 1 سور زد 2. كي نمشي نشوف ترى الواحد معناتها الفورم الجبريك اللي عملتها هي راسين دو 2 بلس راسين دو 6 سور 4 وراسين دو 6 مون راسين دو 2 سور 4. باهي فرضا انت توا حسبت الموديول اللي هي سهله تعمل راسين كاري نتاع هذايا بلس راسين كاري نتاع هذايا تنجم تحسبها تنجم تلقاها مع تعداد سامبل كيما تنجم تلقاها راهو مش سامبل جمله. اما كي تجي باش تعمل انت الارغيومون باش تحسب هذايا على الموديول وباش تحسب هذايا على الموديول باش تلقى اونغل موش ريماركابل فهمتوا خاطر مشقع بعوض راسين دو 2 بلس راسين دو 6. دونك عندنا نجم نعملو بطريقه اخرى. نحضر بربي خلينا نكتب صحاكم. يلا شو كيفاش نمشي نكتب هكا زد 1 و زد 2 دوكم سو فورم اكسبونونسيال والا سو فورم بولير. حاجتين باش نعملها بالاكسبونونسيال انا تو زد 1 نرجع زد 1 شنو هي الموديول وشنو هي الارغيومون. الموديول لقيتو 2 راسين دو 2 والارغيومون لقيتو بي سور 3. دونك زد 1 شنو تكتب شنو الفورم اكسبونونسيال اللي هي 2 راسين دو 2 فوا اكسبونونسيال اي بي سور 3 هكا. ولا زد 2 الموديول لقيناها هاي 2 راسين دو 2 ولونغل لقيناها بي سور 4 دونك فوا اكسبونونسيال اي بي سور 4. يلا دونك نحب نعمل الكرون زد اللي هي بيدها زد 1 سور زد 2 نعوض بلي فورم اكسبونونسيال تعطيني 2 راسين دو 2 فوا اكسبونونسيال اي بي سور 3 الكل سور 2 راسين دو 2 فوا اكسبونونسيال اي بي سور 4. عندي سامبليفيكاسيون ولا 2 راسين دو 2 الفوق تتنحى و 2 راسين دو 2 اللوطه تتنحى. باهي دونك شو يقعد اكسبونونسيال اي تو كي تبدا عندي اكسبونسيال على اكسبونسيال قلنا كيما البويسونس اش تولي هذايا تولي موان تطلع فوق تولي موان تولي بي سور 3 موان بي سور 4 اللي هي تعطينا اكسبونونسيال اي. يلا قداش بي سور 3 موان بي سور 4 تعطينا بي سور 12 اللي هو بي سور 12 ما تسميش اونغل موش اونغل ماركابل كي اللي في التابلو اللي عندنا منه. واضح الاولاد. يعني دونك شنو هي الموديول نتاع غران زد. شكون يقول لي الموديول تاع زد قداش؟ يعطيك الصحة بلقيس. يعطينا علاش الولاد خاطر هي الفورم اكسبونونسيال نتاعها هي شنو هو الار شنو هي الموديول هنا مش مكتوب حتى شيء يعني والارغيومون بي سور 12. واضح الاولاد؟ شكون عنده كيستيون؟
ما نعملوش ارغيومون سور ارغيومون باهي غزال الارغيومون نتاع زد 1 سور زد 2 اي الارغيومون نتاع زد 1 سور غزال ما نقولوش ارغيومون نتاع زد 1 سور ارغيومون نتاع زد 2 فاطمه نقولوا ارغيومون دو زد 1 سور زد 2 تعطينا هي نفسها ارغيومون دو زد 1 موان لارغيومون دو زد 2 هي صحيتك وهذاك شنو صارت حتى بالفورم اكسبونونسيال والا نعملوها بالفورم بولير باهي داكور كيفاش بالفورم بولير الولاده يعني جوست تمشي تكتب الزد 1 هي هكا نكتبوا زد 1 هي فورم بولير شنو هي الموديول هي 2 راسين دو 2 واللونغل هو شنو بي سور 3 والزد 2 هي شنو فورم بولير نتاعها هي 2 راسين دو 2 و بي سور 4 دونك زد هي شنو يا جماعه شنو الفورمه نتاعها بيسكو هي زد 1 سور زد 2 دونك فورم بولير نتاعها هي هذه على الموديول تاع الاولى على الموديول تاع الثاني اللي هي تعطينا 1 والاخرى هي نعملوا الارغيومون تاع الاولى مو الارغيومون تاع الثاني اللي هي بي سور 12 مفهوم الاولاد ومن بعد تقولوا راهو الموديول هي 1 والارغيومون هو بي سور 12 واضح يلا نتعداو توا قال لي مازال الكيستيون قال لي اون ديدوير كوس بي سور 12 اي سينوس بي سور 12 ديجا نحن من الديدكسيون من الكيستيون هذه نجم نعرف في الوقت الارغيومون تاع غران زد اللي هو باش يطلع بي سور 12 معناها جوست هكا يوريك اللي الخدمه نتاعك صحيحه وكا يلا فاست هذا ديما كيقول لك واعطيني الكوس والسين هذوما ما نجموش نحسبوهم بالكالكولاتريس دونك لازمني يعطيك صح باقي باغ ايدونتيفيكاسيون معناتها نكتب الزد هذايا بالفورم الجبريك نتاعها وبالفورم تريغونومتريك داكوردو غران زد هي شنو احنا لقينا الزد الارغيومون نتاعها لقينا الموديول نتاعها لقيناها 1 والارغيومون بي سور 12 يعني كي نحب نكتب انا الفورم تريغونومتريك شنو تكتب هي كوسينوس بي سور 12 بلس اي سينوس بي سور 12 هكا ولا هذه فورم تريغونومتريك اور احنا زاد الفورم الجبريك شنو لقيناه نرجع نشوف اللي هي racine de 2 plus racine de 6 plus i racine de 6 moins racine de 2 sur 4 لحظة ترى اي هكاكا باهي دونك racine de 6 plus racine de 2 sur 4 plus i racine de 6 moins racine de 2 le tout sur 4 باهي كي نعمل بار ايدونتيفيكاسيون شنو البارتي ريال لهنا هي كوس بي سور 12 والبارتي ريال لهنا هي شنو هي راسين دو 6 بلس راسين دو 2 سور 4 والبارتي ايماجينير هي سينوس اللي هي بدا هذا دونك نقولوا اللي كوس بي سور 12 هي نفسها راسين دو 6 بلس راسين دو 2 سور 4 والسينوس بي سور 12 هي راسين دو 6 moins racine de 2 le tout sur 4 واضح الاولاد فما شكون عنده كيستيون كان فما شكون عنده كيستيون يحل يهز يديه نحلو الميكرو نلقى حتى يد مهزوزه نتعدى اوكي باقي يلا اوكي troisièmement petit a شنو قال لي dans le plan complexe muni d'un repère orthonormé unité de centimètres on désigne par A B et C les points d'affixe respectifs Z1 معناتها la fixe نتاع A هي Z1 la fixe نتاع B هي Z2 و la fixe نتاع C هي grand Z placez les points A B et C ب ZA هي شنو ZA هي نفسها Z1 اللي هي بدا شنو الفورم اكسبونونسيال نتاعها قلنا اللي هي 2 racine de 2 fois exponentielle i pi sur 3 يعني انا كيفاش نصورها كيفاش تصير الكونستركسيون نتاعها هذا تعمل سيركل تنجم تعمل لك سيركل صحيح الموديول هذا هي بدا ديستانس او ا نعملو سيركل دو ريون 2 racine de 2 ونعملو لونغل نعملو droite ولا demi droite اللي تعمل angle avec u pi sur معناتها congru à pi sur 3 modulo 2 pi والانترسيكسيون بيناتهم هي البوان الجراند تاب نفس الشيء بالنسبه للبي علاش تونا نخدم بالهذيا مش تقول علاش ما نعملش باللافيكس
معناتها بالفورما الجبريك. كي يجي يشوف فورما الجبريك زد 1 قال راسين دو 2 بلس اي راسين دو 6. تو راسين دو 2 بون نجمو نلقاوها هكا. راسين دو 6 بليده فهمت، مثلا صعيب كانت نجم تلقاها معناتها باش تجيبها بالضبط، يعني لازمك تعمل كونستركسيون كامله داكوردو، لازمك تعمل بالانترسيكسيون. مثلا في الدو في البي يعني باش نصور البي الوحده نتاعها اللافيكس نتاعها هي 2 بلس 2 زي سهله، نعمل 2 على الابسيس و2 على لوردوني ونحط داكوردو ولا اللي هي الانترسيكسيون بيناتهم الزوز هي البوان بي. سهله هذايا من غير ما نستحق حتى باش نكتب بالفورم اكسبونونسيال. بالنسبه للزاده تنشوفوها عاد كيفاش. يلا دونك نتعداو نعمل تراه روبير. باش نقسم انا نحسب هذايا الكارو هو 2 سنتيمتر 3 4. هذايا الاو، هذايا الفيكتور او، هذايا فيكتور في ب اي الا كيفاش قلنا نحن باش نعملو سيركل الريون تاعها 2 راسين دو 2 واضح. باهي قول لي انت كيفاش باش نعرفها راسين دو 2 انا هذايا كيفاش نجم نصورها راسين دو 2؟ فما شكون يعرف الاولاد؟ لا مش بالكاري. الراسين دو 2 ركزوا معايا، هريتا كي ناخذ البوان هذا باش نعملوا لون اخر نعمل نحن كي ناخذوا هذايا مش الان هي وهذايا مش الان هي، كي نربط بيناتهم الزوز تعطينا بون نحسبوا كي عملت ب 2 سنتيمتر بالطبيعه. كي نعمل هذه هكا وهذايا هكا تجيني اللي ما بيناتهم هذايا من هنا لهنا هي راسين دو 2 بيتاغور هذايا داكوردو. ترى كي نحب نعمل انا نعطيكم لاسيوس نتاع راسين دو 3 تاع كيفاش تتصاوب راسين دو 3. ناخذ ريتها ما هذه هي راسين دو 2 اللي بالاحمر، خذها تاخذها بالكومبا تولي وتمشي من الاو تعمل ضربه لهنا، ما هي باش تجي هكايا ببري هي ذا من هنا حتى تمشي لهنا طبعا تفسخ هي راسين دو 2. تو كي ناخذ كراسين دو 2 والان هذوك مع بعض ترى كلمهم مع بعضهم هكايا، ناخذ راسين دو 2 وناخذ الان. تو وريته هذاك اللي صورته انا بالطبيعه نستوي شويه ترى اللي صورته هذاك هو الراسين دو 3 معناتها من البوان هذا البوان هذا هو راسين دو 3. مفهوم يا جماعه؟ هذايا اساس وقت اللي تبدا انت حاجتك باش تصور راسين دو 2 ولا راسين دو 3 دونك 2 فوا راسين دو 2 ترى نحسبوها بكالكولاتريس. باهي 2 فوا راسين دو 2 تعطينا 2,82 داكوردو. اي 2 راسين دو 2 معناتها شنو ناخذ راسين دو 2 نعمل راسين دو 2 مرتين، يعني مره الاولى باش تجيني هكايا ببري، الثانيه باش تجيني الدوبل نتاعها معناتها مره باش تجيني هكا مو مرتين 2 راسين دو 2 الثانيه 2,8 هكاك ببري. واضح الاولاد؟ باهي يعني ابري باش تجيني سيركل. يلا خلينا نعمل سيركل الريون تاعها 2 راسين دو 2. باهي ترى خلينا نعمل هكا نحاولوا نتقربوا عليها شويه ترى هكايا صحيح. دونك 1 2 نزيدوها شويه فوالا. هذه هي السيركل الريون تاعها 2 راسين دو 2 اثنين هكايا بالطبيعه ماهيش سيمتريك هكا باهي ونزيدو شويه. فوالا هكا هذه هي سيركل دو ريون 2 راسين دو 2. بعد نعملو قلنا البي سور 3 بي سور 3 هي 60 دوغري هكا ولا تمشي تعمل 60 دوغري
ابوبري باش تجينا هكايا. بون باش نعمل فلاش كيما فلاش هكايا، باش نعمل بهذا خاطر هي تعطيني 60 دوغري بالضبط. اما انت ما تعمليش فلاش، تمشي تعملها دروات هكا معناتها دومي دروات. يعني دونك شكون هي البوان ا اللي هي الانترسيكسيون بيناتهم. واضح الاولاد؟ باهي كي نحب نصور البي، انا البي قلنا الفيكس نتاعها هي 2 بلس 2 زي. هذا بركا هكاك باهي 2 بلس 2 زي، يعني 2 هكايا و 2 زي فوق. باش تجيني لهنا البوان هذا. واضح الاولاد؟ تراك نحب نعمل السي. السي هي شنيا؟ نرجع للزاد، الموديول نتاعها هي 1 والارغيومون هي بي سور 12. يعني نمشي نعمل سيركل دو ريون 1، نمشي نعاود نعمل سيركل اخرى، هكايا راح نحاول نجيبوها بالضبط. فوالا هذيك هي سيركل دو ريون 1، ونعملو لونغل بي سور 12 اللي هو شنو؟ البي سور 6 هذاك نعملو الشطر نتاعو. اللي هي بي سور 12 قداش يا جماعه؟ اللي هي 15 دوغري. الاخرى بي سور 3 اي بي سور 3 هي 60. هذه باش نعملو 15 نحن، مش شطر نعملو معناتها ربع. فوالا هذه هي دونك الانترسيكسيون بيناتهم هي البوان سي. واضح الاولاد؟ باهي يلا نتعداو. هذه كونستركسيون كيفاش تصير. بوتي بي قال لي ديتيرميني كونستروير لونسومبل. بون انت تنجم تفسر له واش مع كيفاش نلقاوها راهو او البي اوكي واضحه. الاو سيزمك توري له الكونستركسيون تاعهم شنو هاي. الا تقولوا كيفاش الا ابارتيان le cercle de centre بطبيعه O et de rayon 2 racine de 2 انتر شناهي لا دومي دروات او تي مثلا نسميوها نعطيوها تي هكي اسم تي افيك شكون لونغل من الاو للاو تي هكي مثلا ولا او ا هكايا كونغرو ابي سور 3 مودولو دو بي. ولهنا البي السي قلنا ابارتيان لو سيركل دو سونتر او اي دو ريون 1 قلنا انتر ناخذ مثلا او تي بريم افيك بطبيعه تي بريم بارونتيز افيك لونغل من الاو حتى تمشي للاو سي كونغرو ابي سور 12 مودولو دو بي. واضحه لونغل هكا. باهي لهنا نجمو او تي اي او تي هذايا بلاش وحده دومي دروات، لان نجمو نحطو هذايا او تي وهذايا او تي بريم فيكتور. دونك او تي لهنا او تي بريم. داكور دو الولاد هكي تولي انت عملت الجوستيفيكاسيون تاع الكونستركسيون تاعك. باهي نتعداو. اش قال لي بوتي بي ديتيرميني اي كونستروير لونسومبل دي بوان ام دافيك زد دو بلان تيل كو argument de moins 2 z bar congru à 2 pi sur 3 modulo 2 pi. باهي نكتب يلا argument عطاني متاع moins 2 z bar congru à 2 pi sur 3 modulo 2 pi. يلا دونك شكون يقول لي كيفاش تخدم هذا؟ تراه موان 2 زد بار باش نخدمها بشويه بشويه. الارغيومون باش نخرج من اللي على اليسار سامع اللورد هي نتاع موان 2 زد بار. انا شكون نحب نرتاح؟ انا نحب نلقى في الاخر الارغيومون تاع زد. كيفاش نحب نرتاح؟ نحب نرتاح من الموان 2 ونحب نرتاح من البار. شكون يقول لي كيفاش نرتاح من موان 2 من البار؟ هكا باهي الارغيومون تاع زد بار ترى يا جماعه يا اخي مش الارغيومون تاع حاجه في حاجه ولا الارغيومون تاع الاولاني اللي هو تاع الموان 2 بلس الارغيومون تاع زد بار. قداش الارغيومون تاع موان 2؟
شكون يقول لي الاولاد يجاوبني يقول لي الارغيومون تاع موان 2 كهو قداش كونغرو ا كوا. بالارغيومون تاع موان 2 يبدا ريال نيجاتيف دونك يعطينا بي. علاش؟ على خاطر كي ناخذ نحنا هكا روبير ونحن نونغل منين نبداوه؟ مو نبداوه من هنا ولا والموان 2 وين؟ مو هذا موان 1 هذا موان 2 اللي هي لهنا. قداش لونغل نتاعها من هنا نبداو حتى كشي لهنا عملنا شطر دوره دونك بي. دونك حطوا في مخاكم كي ناخذوا ريال نيجاتيف الارغيومون نتاعو هو بي معناتها كونغرو ا بي موديلو دو بي. وكي يبدا ريال بوزيتيف اللي هو من هنا الارغيومون نتاعو هو زيرو. كي ناخذوا مثلا هكا من هنا مثلا ناخذوا 3 الارغيومون تاع 3 هو زيرو يجينا موديلو دو بي. واضح؟ كي ناخذوا ترا ايماجينير بيور اما هكا مثلا ناخذوا 2 زي لهنا 2 ناخذوا 2 بالطبيعه نكتبوا كان 2 برك لهنا البوان. شنو الارغيومون نتاعو نتاع 2 زي هو بي سور 2 موديلو دو بي. وكي ناخذ نتاع موان 2 زي كونغرو ا موان بي سور 2 موديلو دو بي. علاش؟ خاطر موان 2 زي تجي لهنا لوطر. واضح الاولاد؟ باهي يعني انا توك باش نرتاح من الموان 2 هذيك لازم نزيد بي معناتها مش باش نرتاح معناتها هي بي دا بلس بي هذا دونك نزيدها بلس بي congru à 2 pi sur 3 modulo 2 pi. يلا équivaut à quoi؟ l'argument تاع z bar نهز الاخرى ما غاديك شنو تعطيني congru 2 pi sur 3 moins pi تعطيني moins pi sur 3 modulo 2 pi. يلا كي نحب نرتاح من البار تاعو نحنا نعرفوا اللي l'argument تاع z bar هي بيدها moins l'argument de z donc تولي moins l'argument de z congru à moins pi sur 3 modulo 2 pi كي تبدا ديما كي تبدا بوزيتيف جي بي سور 2 اي اما كي تبدا ايماجينير واضحه. باهي دونك الارغيومون نتاع زد قداش؟ نكمل هكايا. دونك l'argument تاع زد نحي موان منه ومنه تعطيني بي سور 3 modulo 2 pi. واضح الاولاد؟ باهي وشني حاجتو الارغيومون قال يعطيني لونسومبل دي بوين. باش شنو هو الارغيومون تاع زد يا جماعه؟ هي بيدو لونغل من الاو حتى تمشي للاو ا للاو ام ولا شنو؟ مو زد هو قال لي البوان ام دا فيكس زد دونك الارغيومون تاع زد هو اللونغل من الاو حتى تمشي للاو ام اللي هي كونغرو ا بي سور 3 لقيناها modulo 2 pi. هاكي وصلنا لونسومبل دي بوين. دونك لونسومبل دي بوين ام ابارتيان لشنايا دومي سيركل دومي دروات او ا بريفي دو او. علاش بريفي دو او هذا لازم نحطوها؟ على خاطر كان جات الام يقال هي بيدها الاو تولي الفيكتور هذايا او اللي هو فيكتور نول يعني لونغل ما يجيناش بي سور 3. رد بالك ديما ماذا بيك تشوف لي كا بارتيكولي داكوردو. هذاك هو لونسومبل دي بوين تاعنا. باش قال لنا بعد في الاخر قال لي écrire sous forme algébrique le nombre complexe لحظه برك قال لي déterminer et construire l'ensemble لازم نعمل construction. هي او ا قلنا بريفي دو او. باهي علاش او ا زاد خاطر بي سور 3 هي الا كيكا ولا شكون اللي عطاتنا بي سور 3 لونغل؟ هي الا دونك او ا و بريفي دو او قلنا علاش خاطر كان الام جات او دونك هذا يجينا فيكتور نول. باكي نحب نصور انا لونسومبل دي بوين هذايا نعملو بلون اخر مثلا كي بالروج به لون اخر جمله ناخذ اورانجي دونك من هنا من الاو حتى يكشي او حتى الاخر بالطبيعه بريفي دو او دونك لهنا نعمل حله هنا داكوردو لازم نعمل حله غادي كما ترى البوين او ما خديتهاش. واضح الاولاد؟ به هذايا هكا اوكي. يلا نكمل. اش قال لي توا écrire sous forme algébrique le nombre complexe z puissance 2009.
زد بويسونس 2009. احنا مش عندنا الفورم اكسبونونسيال نتاع زد اللي هي شنو اكسبونسيال اي بي سور 12 الكلها بويسونس 2009. واحنا قلنا لي بروبريتي نتاع لي فورمول نتاع الاكسبونسيال هي نفسها نتاع البويسونس كيك ولا. دونك تبدا عندي لهنا بويسونس كيما نقولوا بويسونس زوز يضربوا في بعض. دونك شوالي اكسبونونسيال اي 2009 بي سور 12. كيفاش نعملوا؟ دونك لازم نشوف 2009 كي شنو قداش فيها من 12 لازم نعمل ديفيزيون. ترى كي نعمل لنا 2009 سور 12 شنو تعطيني؟ نعمل بالكالكولاتريس. قلنا 2009 سور 12 شنو تعطينا هذايا؟ باهي كي نعمل هكا شنو تعطيني؟ تعطيني 167 هكايا فوا 12 بلس 5. دونك نكتبها تعطيني اكسبونونسيال اي نمشي نحاولها. دونك 167 فوا 5 فوا 12 بلس 5 هذا كلها بي وكلها سور 12. يلا كي نحب نبدلها توا انا شنو تعطيني اكسبونونسيال اي تولي اكسبونونسيال حاجه بلس حاجه. هذا تولي 160 باش نعملها بشويه بشويه. دونك تولي 167 فوا 12 بي كلها سور 12 تولي لهنا عندي بلس. دونك تولي لي فوا اكسبونونسيال اي 5 بي سور 12. يلا يا جماعه توا هذا 12 بي سور 12 كي نعمل سامبليفيكاسيون شنو باش تعطيني 167 بي هكا ولا اي شي يقعد. دونك تعطيني اكسبونونسيال اي صحيحه اكسبونونسيال اي 167 بي فوا اكسبونونسيال اي 5 بي سور 12. يلا هذه 167 بي 167 بي انا لازم نرد حاجه فوا 2 بي. علاش؟ على خاطر اكسبونونسيال اي دو بي هي بدها 1. دونك كي نحب 2 بي لازم نردها بير. شتولي اكسبونونسيال راه اي 166 بي هكا بير فوا شناهي اكسبونونسيال اي بي فوا اكسبونونسيال اي 5 بي سور 12. متفاهمين؟ علاش؟ باش هذيا كلها تولي لي ايكال 1. واضح؟ على خاطر هي تكتب سو فورم 2 كا بي. واضح يا جماعه؟ اكسبونسيال 2 كا بي هي بدها 1. باهي 2 كا بي معناتها 2 فوا اي فوا 1 ريال هكاكا 2 كا بي ايكال 1. يلا دونك ايت ايكال كومبيان؟ لقينا اكسبونونسيال اي بي فوا اكسبونونسيال اي 5 بي سور 12. كي نحسبهم مع بعضهم باش تعطيني 12 بي سور 12 بلس 5 بي سور 12 تعطيني 17 بي اكسبونسيال 17 بي سور 12. باهي وصلت لهنا انا تو نلقى اللي 17 الفوقانيه اكبر من الوسطانيه وانا لازمني ما نحطش هكاكا. لازمني نحط ديما الفوقانيه اصغر من الوسطاني. احنا لازم قلنا لهنا عندنا 17 بي سور 12 وانا ما لازمنيش نخليها لهنا. لازم ديما نحط معناتها ميزور برينسيبال. اش معناها؟ يعني لازم ديما المضربيه ديما اونتر موان بي بي اللي في الاكسبونسيال ديما اونتر موان بي بي هكايا داكوردو. دونك شنو نعمل في الحاله هذيا؟ نمشي نقص لها 2 بي الفوق خاطر نحنا فايتين ال 17 اكبر من 12. دونك نقص لها 2 بي. كي نقص لها شنو تعطيني؟ دونك نقص لها 24 17 موان 24 تعطينا موان 7. دونك موان 7 اي بي سور 12. اما هو شنو قال لي السؤال؟ قال لي سو فورم الجبريك. سو فورم الجبريك انا عطيته سو فورم اكسبونونسيال هنا. دونك شنو تولي هذاك نحولها تعطيني كوسينوس موان 7 بي سور 12 بلس اي سينوس موان 7 بي سور 12. شكون موان 2 بي؟ اي صحيح خاطر ما قريتهاش من الاولى صحيح. باهي هاي شنو نعمل توا في الحاله هذه؟ لازمني نظهر من الاخر يا جماعه بويسكو الاكزرسيس لازم ليه ببعض ولازمني كل بي سور 12 هذيك نظهرها. كيفاش موان 7 بي سور 12 لازمني نظهر بي سور 12. كيفاش ترى؟ مش موان مش لازمني كيفاش نخرج؟ لازمني نخرج نظهر يا اما بي ركزوا معايا
يا اما بي يا اما 2 بي يا اما بي سور 2. حط في مخك هكاك ولا بالمونات نتاعو شكون اقرب وحده له اللي هي البي سور 2. كيفاش تصير ترى؟ ركزوا معايا مليح فيها. نرجع دونك تكتب كوسينوس موان بي سور 2. قداش النقص هذايا تا؟ موان بي سور 2 عباره موان 6 بي سور 12. اش نقص لها باش تولي موان 7 بي سور 12 موان بي سور 12 مره اخرى. لهنا كيف كيف بلوس اي سينوس. لهنا موان بي سور 12 موان بي سور 2 موان بي سور 12 هكاكا موان بي سور 12 ونسكر. يلا توا عندي موانات زوز خلينا نرتاح منهم. كوس حاجه كي نخرج موان فاكتور كوس حاجه بالموان تقعد نفسها دونك تولي بي سور 12 بي سور 2 هذايا 2 بلوس بي سور 12 نكتبها مريقله. علاش هذايا؟ خاطر عندنا قاعده تقول لنا كوسينوس موان حاجه هي بدا موان اونغل معناها هي بدو كوسينوس لونغل وسينوس موان اكس هي بدا موان سينوس اكس. هذايا في التخوازيام اني نعرفوهم باهي والا تبدا بالسيركل تريغونومتريك تعرفهم وحدك. يلا نكمل. دونك لهنا باش تولي لي هنا باش تولي لي موان زي لهنا باش تخرج موان قلنا موان سينوس بي سور 2 بلس بي سور 12. واحنا مش نعرفوا كي تبدا عندنا بي سور 2 بلس ان اونغل تتقلب بالكوس تولي سين وسين تولي كوس. هذوما كل دي فورمول تريغونومتريك اللي ما يعرفهمش يا جماعه ماذا بيه يرجع بتاع التروازيام اني ويحفظهم. باهي دونك شنو يولي عندنا لهنا هذا يتولي بي سور 2 بلس اونغل كوس بي سور 2 بلس اونغل بي سور 2 بلس اونغل تعطينا نيجاتيف دونك موان سينوس تخرج موان سينوس بي سور 12 وهذايا سينوس بي سور 2 بلس بي سور 12 تعطينا هي بيدها موان كوس زادا. داك لحظه خلينا نثبت سينوس تاع بي سور 2 بلس اونغل هكاكا تعطينا هي بيدها كي نحب نبدلها كوس تعطيني نفس الكوس لونغل دونك تعطيني موان زي كوسينوس بي سور 12. احنا وين وصلنا تو؟ وصلنا لسين بي سور 12 كوس بي سور 12 اللي هما معنا منهم في الاكزرسيس. ترى كي نرجع برشا هاي كوس بي سور 12 عندي وسينوس بي سور 12 عندي نمشي نعوضهم هكا ونلقى فورما الجبريك نتاعي. ترى موان سينوس بي سور 12 تعطيني موان racine de 6 moins racine de 2 sur 4 moins i racine de 6 plus racine de 2 هكاكا sur 4. نجم نخليها هكا يا جماعه باهي ولا نخرج موان اون فاكتور. باهي شكون عنده كيستيون الاولاد؟ باهي يلا نكملوا. هذا زد بيسونس 2009 صايي ونتعداو. يعني نتعداو ليكزرسيس 6 قال لنا اكريغ سو فورم اكسبونونسيال. هذايا ماذا بيك كي نخدموه كامل نوليو ما عادش نحيرو في الفورم اكسبونونسيال ان شاء الله. يلا قال لي اكريغ سو فورم اكسبونونسيال. ترى نبداو بالوحده. يلا ناخذ مثلا كونتان هذا بالاول ونعمل بريميرمون. يلا اش قال لي؟ عطاني زاد est égal moins 3i exponentielle i pi sur 6. شكون يقول لي كيفاش نكتبها سو فورم اكسبونونسيال؟ هذا ماهيش سو فورم اكسبونسيال. علاش؟ خاطر اول حاجه عندي الموان وعندي الاي. انا احنا كيفاش فورم اكسبونسيال يا جماعه؟ هي ار اكسبونسيال اي تيتا افيك الار لازم يكون ستريكتومون بوزيتيف. واضحه؟ كيفاش نعمل يا جماعه؟ شكون يقول؟ نزيدو باقي استو كتبت هذايا نزيدو اكسبونسيال سامبليفيكاسيون. باهي شو كيف اي سامبليفيكا معناتها نحسب قصدت نحسب. باهي يغزل اش عندي انا عندي الموان زي هي مقلقتني. اش تولي الموان زي نعرفوها اللي هي اكسبونونسيال موان زي بي سور 2 فوا اكسبونونسيال اي بي سور 6. واضح؟ عندي الاكسبونسيال هذايا بي سور 6 من الاول. اش نعمل تو؟ اش قاعد جوست نجمع هذه وهذه. شنو تولي لي 3 فوا اكسبونونسيال موان بي سور 2 زيدوها بي سور 6 تعطيني موان 3 بي سور 6 بلس بي سور 6 تولي موان 2 بي سور 6 اللي هي موان زي بي سور 3.
وهكا فورم اكسبونونسيال نتاعنا خرجت. واضح. يلا نتعدو دوزيامون. مغلوطش نورمالمون 90 بلس تعطينا موان 60 صحيح. يلا دوزيامون اش قال لي؟ عطاني زاد est égal un plus i exponentielle moins i pi sur 6. الولاد باش نمشيو نصعبو راه في لي زيكزرسيس نحنا باهي exponentielle i pi sur 4. باهي يلا شنو نعمل هنا؟ ال 1 plus i هذه لازم نكتبها سو فورم exponentielle. الدو زيك بون الدو مريقله الاي لازم نكتبها سو فورم exponentielle هي exponentielle i pi sur 2. يلا شو يولي عندي؟ ال 1 plus i معروفة ماذا بينا نحفظوها هذه ال 1 plus i اللي هي شنو؟ اللي هي غاسين دو 2 فوا exponentielle i pi sur 4. معروفة هذه ماذا بينا نحفظوها. باش شنو الموجود نتاعها؟ هي غاسين دو 1 plus 1 اللي هي غاسين دو 2. الكوس نتاعها هي 1 sur غاسين دو 2 اللي هي غاسين دو 2 sur 2. سينوس كيف غاسين دو 2 sur 2. دونك لونغ نتاعنا pi sur 4. ماذا بينا نحفظوها ال 1 plus i طول فوا exponentielle moins i pi sur 6. لوطا شنو تعطينا 2 الاي هذه باش نبدلها اكسبونسيال اي بي سور 2. كي نجمعهم مع بعضهم بي سور 2 بلس بي سور 4 تعطينا قداش؟ تعطينا 3 بي سور 4. اي شو اللي عندي الفوق راسين دو 2 واللوطا 2 نحطهم مع بعضهم وحدهم. الاخرى ترى الاكسبونونسيال باش نجمع هذه مع هذه وهذه تولي بالموا، يعني تولي بي سور 4 باش نعمل بشويه بي سور 4 موان بي سور 6 موان 3 بي سور 4. دونك تولي racine de 2 sur 2 fois exponentielle i. يلا نحسبوهم هذوم 6 2 moins 18 هكا 2 moins 18 تعطينا moins 16 moins 16 sur 24 donc moins 16 pi sur 24. كي نحاولوا نسامبليفيو واش تعطينا racine de 2 sur 2 fois exponentielle. يلا 16 pi sur 16 pi sur 24 نقسم على sur 2 sur 4 تعطيني moins sur 4 sur 8 donc تعطيني 2 tiers moins 2 pi sur 3. تحكي مسيو مش عادينا كعبة، نجم نكون عديت كعبة اي عدينا كعبة. هذا تخوازيامون باش نرجع دوزيامون هذايا تخوازيامون. اي صحيح فيقوني ساعات راني نغلط. باهي اللي اسمك هوي شو نحاولوا بربي يا جماعة كل ما نحاولوا ندخلوا نكتبوا اسامينا بالصحيح. باهي باش نحلك الميكرو نتاعك وقول لي الايغريك 5. الو عسلام. عسلامة. ليه مش ما فهمتش كلها. شو اسمك ساعة انت؟ جيهان. اهلا جيهان صافا؟ الحمد لله عايشة. منين انين ما فهمتش الاولى ولا الثالثة؟ ثالثة. تعرف اللي 1 بلس اي هي غاسين دو 2 اكسبونسيل بي سور 4 ولا؟ اي ضربتها في اكسبونسيل موان اي بي سور 6. لهنا عندي 2 الاي هذايا مش اكسبونسيل اي بي سور 2. كيفاش؟ الاي مش اكسبونسيل اي بي سور 2. هذا نعرف حافظتهم. شوف باش نعطيك الاربعه اللي معروفين. الان هي اكسبونسيل اي 0، الموان 1 اللي هي اكسبونسيل اي بي، الاي هي هذيك، الموان زي هي اكسبونسيال موان زي بي سور 2. هذوما ضابين نعرفهم خاطر كيما نقولوا معون خدمه، هذوما لازمنا نبداو عارفينهم دي زوتي. باهي بويسكو الاي تو هي اكسبونسيال اي بي سور 2 نجمعها مع البي سور 4 تعطيني 3 بي سور 4. باهي تو العدد الفوقاني اللي هي غاسين دو 2 لوطا و 2 حطيتهم مع بعض قعدوا لي كان لي زيكسبونونسيال اش تولي هذه بلس هذه معناتها هذه بلس هذه وهذه قدامها موان دونك تولي موان 3 بي سور 4 بلس هي بويسكو هي اللوطه دونك نطلعها الفوق تولي موان 3 بي سور 4. عملت جوست عملت ميم دينوميناتور وحسبت هكاها. اوكي فهمت كيف صح. عايشك. يلا نكملوا نرجعوا دوزيامون. باهي عنا دوزي
exponentielle I pi sur 4 الكل au carré l'autre moins 3 exponentielle I pi sur 6 باهي يلا دونك توا نفس الشيء باش نعملو لهنا شنو مقلقتني هي الاي تولي اكسبونسيال اي بي سور 2 تولي 2 فوا اكسبونسيال اي بي سور 2 هذايا توا الاو كاري مو قلنا نحن الاكسبونسيال كيما البويسونس دونك 2 تهبط لوطا كي نعمل سامبل تولي 2 بي سور 4 كي نعمل سامبليفيكاسيون تعطيني بي سور 2 دونك اكسبونسيال اي بي سور 2 باهي لهنا هذايا يا جماعه توا مقلقتني كان الموان واضحه دونك تولي 3 فوا اكسبونسيال الموان هي بيدها موان 1 اللي هي اكسبونسيال اي بي fois exponentielle ip sur 6 ترى ip sur 2 ip sur 2 مش بدها ip نجم نعمل simplification طول يا جماعه هذه وهذه وهذا ثلاثه مع بعض دونك شنو تعطيني 2 تيغ fois exponentielle ip sur 6 لوطا نطلعها تولي موان زي بي sur 6 وهذا هي فورم exponentielle هكا بوزيتيف وهذاك اللونجل على روح واضح نتعداو تو كاتريامون ايش قال زد ايجال قداه موان 2 زي اكسبونسي اي بي سور 4 موان 2 زي واللوطا 1 موان زي فوا اكسبونسيال اي بي سور 6 كاري باهي يلا qui est égal donc عندي موان زي اللي هي مقلقتني شتولي اكسبونسيال موان زي بي سور 2 وعندي اكسبونسيال اي بي سور 4 هذيك على روحها هكا ولا ما غلطش اوكي الان موان زي هي شنو يا جماعه ترى شكون يقول لي اكسبونسيال اي قداش لونغل ترى بالطبيعه انا غاسين دو دو لهنا ليه بلقيس موان بي سور 4 بي اغزل هاكي ما تفهمنا بلي عاودوا الكور نتاع غدوه اللي باش يهبط بلي عاودوا ها مهم برشا كيفاش نطلعوا لي زونك مو بي سور 4 عطينا دونك كي تحب نفسر لك بلقيس علاش مو بي سور 4 من تو خيره وتتعاود السيونس وكها باهي اوكي بلقيس يلا دونك تعطينا مو بي سور 4 فوا اكسبونسيل هنا اي بي سور 6 او كاري تعطيني 2 بي سور 6 اللي هي كلام سامبليفيكاسيون تعطيني بي سور 3 يلا دونك شنو عندي الفوق دو لوطا غاسين دو 2 تقعد لنا كان غاسين دو 2 كي نعمل سامبليفيكاسيون شتقعد اكسبونونسيال اي شنو عندي موان بي سور 2 بلس بي سور 4 موان بي سور 4 كي نطلع الفوق تولي بلس بي سور 4 زاده والاخرى تولي موان بي سور 3 بي سور 4 بي سور 4 تعطينا بي سور 2 موان بي سور 2 تنحى تقعد موان بي سور 3 دونك غاسين دو 2 فوا اكسبونونسيال موان زي بي سور 3 مالك بقى منظمة اوكي نتعداو 5 مو باش قالي زاد ايجال racine de 2 i exponentielle i pi sur 4 au cube sur 1 plus i exponentielle i pi sur 3. B, donc qui est égal يلا racine de 2 au cube هذيك اش تحل على 3 racine de 2 تولي 2 racine de 2 هكا ولا الاي تولي اي فوا اي اللي هي موان 1 فوا اي تعطينا موان زي باش نبدلها طول موان زي بي سور 2 الاخرى تولي اكسبونسيال اي 3 بي سور 4 3 تهبط لوطا هذا راسين دو 2 1 بلس اي راسين دو 2 فوا اكسبونسيال اي بي سور 4 فوا اكسبونسيال اي بي سور 3 يلا دونك تولي 2 راسين دو 2 سور راسين دو 2 تعطينا 2 اكسبونسيال قداش i donc moins pi sur 2
plus 3 pi sur 4 moins pi sur 4 moins pi sur 3. Ok. Il y a 3 pi sur 4 moins pi sur 4 تعطينا 2 pi sur 4 اللي هي pi sur 4 اللي هي 2 pi sur 4 اللي هي pi sur 2 moins pi sur 2 تنحى تاخذ moins pi sur 3 كها. Donc z est égal à 2 fois exponentielle moins i pi sur 3. Comme on a grand 1, tu as 2 grand 2. Premièrement, عايش عندي قال لي écrire sous forme a fois exponentielle i alpha avec a appartenant à r. اش معنى هذا؟ يعني ما يحبكش تكتب sous forme exponentielle. يعني ال a appartient à r يعطيني كيما تنجم تكون بوزيتيف كيما نيجاتيف، واحنا كتبنا نيجاتيف ما تسميش فورم اكسبونونسيال، صحيح ولا؟ يعني يحبها بالفورمه هذا ما يهمش بوزيتيف نيجاتيف ما يهمش. يلا دونك زد تيغال 1 بلس اكسبونسيال اي تيتا. شنو هي الفورمول باش نستعملها لهنا؟ ها باش نكتبها هنايا. عندنا اكسبونونسيال اي تيتا بلس اكسبونونسيال اي تيتا بريم. فما شكون حافظ هذا الاولاد ولا لا؟ صحيت بالكوس. يلا شتوالي هذايا اكسبونونسيال اي نقسموهم بزوز على 2 تيتا سور 2 بلس تيتا بريم سور 2 فوا اكسبونونسيال اي تولي تيتا سور 2 موان تيتا بريم سور 2 بلس اكسبونونسيال موان زي تيتا سور 2 موان الاخرى موان تيتا بريم سور 2. باش نستعملوا الفورمول هذايا نحنا يا جماعه افيك ال 1 هي شكون ال 1 باش نكتبها بالكدا. ال 1 هي اكسبونونسيال اي 0 بلس اكسبونونسيال اي تيتا. دونك التيتا باش ناخذها لهنا هي 0 و تيتا بريم باش ناخذها هي بدها تيتا ونطبق نابليك الفورمول كيف ما هي. باهي فما شكون مش فاهمه علاش هذا هكا؟ وهذه اكسبونونسيال اي هكا بلس اكسبونونسيال اي شنو تعطينا؟ هذه تعطينا 2 فوا كوسينوس تيتا سور 2 موان تيتا بريم سور 2. هذا استعملنا الفورمول دو لير. باهي جيهان ماكش فهمتها؟ باهي عندنا دو فورمول دو لير وعندنا عندنا دو فورمول دو لير وعندنا الفورمول هذه الكبيره. شو كيفاش جات؟ كتجيك اكسبونسيال اي تيتا بلس اكسبونسيال اي تيتا بريم معناتها دو زونغل مش كيف كيف تقسمهم زوز باش تعمل الفاكتوريزاسيون. انت فهمت؟ ترد حاجه في حاجه. كانت بلس انت باش تمشي ترد حاجه في حاجه. علاش حاجه في حاجه؟ باش تنجم تكتبها سو فورم اكسبونسيال خاطر الفورم اكسبونسيال هي ار فوا اكسبونسيال اي تيتا. دونك حاجه في حاجه هي لازم تخرج الفورمه هذه. اش نعملوا؟ نخرجوهم زوز سور 2 هاي تيتا سور 2 بلس تيتا بريم سور 2. يلا تولي فوا اكسبونسيال اي. انا تو نحب نرقع تيتا سور 2 باش نزيدها من هنا ممكن باش نضرب شنو نجمع باش نزيدها من هنا باش تولي ترجع لي تيتا. اي تنجم تخدم ديريكتومون تنجم. اي اما انت تنجم تتمامش فيها راه كان حفظتها بون كنت تعرف روحك سافا حطها طول. اما ضبيت عم بشوي بشوي بيغزي. دونك تيتا سور 2 باش نزيدها من هنا باش ترجع لي تيتا مو نزيدها تيتا سور 2 ولا هاك ترجع لي تيتا. باهي و تيتا بريم سور 2 انا عندي ملول تيتا بريم ما عنديش يعني تيتا بريم سور 2 لازم تتنحى. هذيك علاش حطينا موان. دونك تولي عندي هذه بلس هذه تعطيني تيتا و تيتا بريم سور 2 موان تيتا بريم سور 2 يتنحى. واضح؟ توا الثانيه باش نعمل تيتا سور 2 في الثانيه عندي تيتا ما عنديش يعني لازمني هكا موان تيتا خرجت موان فاكتور دونك موان تيتا يتنحاو. تو تيتا بريم سور 2 باش نزيدها باش ترجع لي تيتا لازمني نزيدها تيتا بريم سور 2. هذاك علاش كي نعمل هاي موان وموان هذه تعطيني تيتا بريم سور 2 كي زيدها تيتا بريم سور 2 ترجع لي تيتا بريم. واضحه؟ باهي كيفاش نقمر هذا؟ هاي ريتو لونغل الاولاني اللي يقعد هنا تعاود تكتبه هو بيدو ما تحط موان زي من البر. اوكي جيهان. باهي بالي فورمول دو لير تعرفهم؟ فورمول دو لير هي هكا الكوس تيتا هي اكسبونونسيال اي تيتا بلس اكسبونونسيال موان زي تيتا سور 2 والسينوس تيتا هي اكسبونونسيال اي تيتا موان اكسبونونسيال موان زي تيتا هكاكا كلها سور 2 زي. واضحه؟ يعني تو انا كي نجي نشوف هذايا باش نمشي نقارن هذايا بهذه هاي البارتي الفوقانيه بكل نلقاو التيتا لهنا راهو اللونغل تيتا هذايا اي اونغل في الدنيا راهو نجم يكون تيتا نجم يكون هكا حاجه بلس حاجه اللي هو
المفيد الفورمه لازم تكون موجوده. اكسبونسيال اي تيتا اللي هو التيتا نتاعنا تيتا سور 2 مون تيتا بريم بلوس هاي موجود الموان زي هيك موجوده والتيتا تعاودت نفسها هيك. دوك تعطينا الدو هذه تطلع لفوق تولي 2 فوا كوس نفس لونجل تيتا سور 2 مون تيتا بريم سور 2. واضح يا جماعه؟ راح نكمل من الاكزرسيس. باش نحي كان فما شكون مش حافظ الفورمول خلينا باش نخليها. شنو باش تولي هذا اكسبونونسيال هي راح نعوض طول قلنا التيتا نعوضها بصفر وتيتا بريم باش نعوضها بالتيتا. دونك تولي 0 سور 2 بلس تيتا بريم سور 2 تعطيني بلس تيتا سور 2 تعطيني تيتا سور 2 طول 0 ناحيتها فوا اكسبونونسيال 0 سور 2 مون تيتا بريم دونك تعطيني مون تيتا بريم سور 2 بالطبيعه اي بان نكتبها بالكدا موان زي لهنا بلس اكسبونونسيال اي تيتا سور 2 تيتا بريم بالطبيعه تيتا سور 2 تيتا بريم سور 2 اللي هي تيتا في الكام تاعنا هكا صحيح. بنفسخ هذا دونك تولي تو اكسبونسيال اي تيتا سور 2 بلس اكسبونسيال موان زي تيتا سور 2 حسب الفورمول دو لير هي 2 فوا كوس هكايا هذا يتيغال 2 كوسينوس تيتا سور 2 دونك تولي يا جماعه 2 كوس تيتا سور 2 خرجت على برا تاخذ اكسبونسيال اي تيتا سور 2 مفهوم هكا تكتبت سو فورم ا فوا اكسبونسيال اي الفا. واضحه؟ نتعدى دوزيامون عطانا زد تيجال 1 موان اكسبونونسيال اي تيتا يلا كيف نطبق الفورمول دونك تعطيني اكسبونونسيال اي 0 موان اكسبونونسيال اي تيتا يعني باش تولي بسينوس. يلا كي نطبق لها الفورمول تعطينا اي 0 سور 2 بلس تيتا سور 2 تعطينا كان تيتا سور 2 فوا اكسبونونسيال exponentielle moins i θ sur 2 moins exponentielle i θ sur 2. قول كيفاش نجم نطبقها كي لهنا طول سور سهله احنا مش قلنا باش نقسموهم على زوز ونجمعوها دونك تعطيني تيتا سور 2 نجم غير ما تطبق القاعده طول قلت تيتا سور 2 انا نحب نرجعها صفر دونك لازم موان تيتا سور 2 تيتا سور 2 نزيدها باش تعطيني تيتا نزيدها تيتا سور 2 عادي. هذا كي نجي نشوف ايتيغال قداش هذا نحنا مسنسين نحنا عندنا تيتا سور 2 لهنا هذيا بالاي ولهنا موان زي بعدها في الفورمول دو لير دونك هذه تولي العكس تولي موان 2 زي سينوس تيتا سور 2. يلا دونك كي نكتب شنو تعطيني موان 2 زي سينوس تيتا سور 2 فوا اكسبونونسيال اي تيتا سور 2 بويسكو انا توا قال لي شنو المشكل هنا قال لي لازم الا ابارتونون ا ار يعني كي نجي نشوف لهنا سينوس ما يابارتيان ا ار لو موان 2 كيف الاي هي اللي المشكله نتاعي مي نابارتيان با ا ار اي دونك شنو نعمل الاي لازمني نبدلها باش تولي موان 2 سينوس تيتا سور 2 الاي تولي اكسبونسيال اي بي سور 2 تولي اكسبونسيال اي بي سور 2 فوا اكسبونسيال اي تيتا سور 2 باش نلمهم مع بعضهم تولي نعملو سم بالطبيعه لحظه هكي الولاد كان فما شكون عنده كيستيون يقول لي. يلا نتعدى troisièmement عطاني زد تيجال 1 بلس اي اكسبونونسيال اي تيتا. باهي يا جماعه خلينا نحكيو شوي الجمعه الجايه ان شاء الله. بالنسبه للجماعه اللي باش يدخلوا معنا معناتها في الباك باش يدفعوا الباك وكل شيء الجمعه الجايه نحاول لي 2 سيمين اللي جايين بيسكو زاد فما كونفينمون وكل شيء معناتها كوفر فو شنو في الليل باش نحاول نخلطكم خاطر نحنا باش نبداو روتار شويه لان احنا في اكتوبر شويه احنا مش قلنا في الباك شنو نعملوا معناتها اون سيونس باغ سيمين صحيح ولا وقت اللي يبدا فما دوفارات نزيدوا. انا في لي 2 سيمين الاولانيين
هذوما معناتها جايين يعني باش نعمل 2 سيونس بار سومين. علاش؟ باش نرجعوا شويه معناتها باش نحاولوا نولي نعملوا ريتم اكسيليري شويه اللي نخلطوا على لي بروف ومن بعد نرجعوا الريتم نتاعنا. 2 سيمين باش نعملوا فيهم نكملوا في الكومبلكس ونعملوا الليميت والكونتينيتي داكوردو. باهي بالنسبه للجماعه اللي كيف ما فما برشا حكيو معايا ديجا على الجروب وعطيتهم لي ديتاي، كان فما شكون مازال ما يعرفش لي ديتاي هاكا كونتاكتيني على في البريفي داكوردو. وبالنسبه لك الجماعه اللي كلموني قالوا لي على الريب ونبعث لكم الريب، كل واحد معناتها قال لي اسالني نبعث له الريب داكوردو يا جماعه. باهي ومن بعد باش ندخلكم في جروب بريفي باش يدخلوا في الباك، ندخلهم في جروب بريفي وجماعه جاي نبداو ان شاء الله. بالنسبه للبقيه اللي ماهمش يدخلوا في الواحد كما قلت لكم اللي تحبوا تسالوني اسالوني، انا ما يقلقنيش. راه كان وحلتوا في حاجه في وسط العام ابعث لي قول لي مسيو راني وحلت في كذا كذا انا نجاوبك داكوردو. وساعات زاده في مثلا في مرتين في الشهر حكايه نجم نعمل، ولا مره في الشهر نجم نعمل سيونس غراتويت للناس الكل. حتى معناتها كان ما تشاركش نجم تدخل معنا معناتها كي نعملوا سيونس غراتويت. باهي يلا نكمل. عنا غون زد تيجال 1 بلس اي اكسبونسيال اي ثيتا. يلا شتولي هذا؟ تولي 1 بلس الاي شردوها مو اكسبونسيال اي بي سور 2 نجمعها مع هذا تولي بي سور 2 بلس تيتا. يلا شنو تولي هذا؟ اكسبونسيال اي 0 بلس اكسبونسيال اي بي سور 2 بلس تيتا. نطبقوا نفس الفورمول. يلا تولي اكسبونسيال اي نقسموا على 2 تولي هذا بي سور 4 بلس تيتا سور 2 0 ما نحيناه. يلا شو قعد لي لهنا؟ اكسبونسيال موان زي بي سور 4 بلس تيتا سور 2 اللي عندي بلس دونك تقعد بلس اكسبونسيال اي بي سور 4 بلس تيتا سور 2. وهذه بلس هذه شنو تعطيني؟ تعطيني 2 فوا كوس لونغل، دونك est égal 2 fois cosinus pi sur 4 plus θ sur 2 fois exponentielle i pi sur 4 plus θ sur 2. واضح الاولاد؟ باهي يلا نكملوا. كاتريامون باغي نعملها بالكدا. يلا quatrièmement عطانا z est égal à 1 moins i exponentielle et θ. يلا كي est égal قلنا كالعادة اكسبونسيال اي 0 الموان زي نجم نرد هذايا بلوس والموان زي ردها اي بي سور 2 اي موان اكسبونسيال موان زي بي سور 2 سينون خليها موان والاي تردها والاي تردها بي سور 2 كهو. راه تنجم معناتها تنجم تلقاها بالكوس ولا تنجم تلقاها بالسين. راهو معنا لي فورمول كيفاش نبدلو من الكوس والسين نزيدو بي سور 2 كهو. باش نردها بالبلوس انا تولي اكسبونسيال اي عندي تيتا والاخرى موان بي سور 2. يلا كي نطبق الفورمول تعطيني شناهي؟ اي نقسمها مع 2 تولي تيتا سور 2 موان بي سور 4. الاولانيه لازمها ترجع زيرو دونك تولي بالموان تيتا سور 2 موان بي سور 4 عندي بلوس تقعد بلوس اكسبونسيال اي تيتا سور 2 موان بي سور 4. واللي في وسط بارونتيز هذا هي بدا 2 فوا كوس 2 كوس تيتا سور 2 موان بي سور 4 فوا اكسبونسيال اي تيتا سور 2 موان بي سور 4. نتعداو سانكيامون بهذايا زاد يلا دونك زادت égal اي بلس اكسبونسيال اي تيتا. قداش الاي يا جماعه؟ هي اكسبونسيال اي بي سور 2 بلس اكسبونسيال اي تيتا. يعني التيتا هي نجم خلينا نحسبها تيتا بخيم بي سور 2 هي تيتا حسب الفورمول. دونك تولي اكسبونسيال اي نقسمو ندوز على 2 بي سور 4 بلس تيتا سور 2 فوا اكسبونسيال اي دونك تقعد تولي بي سور 4 plus θ sur 2 هكا moins θ sur 2 هكا. دونك لهنا ما عملتش غلطة انا ترى صحيحة. نحط θ sur 2 moins θ sur 2 هذايا باش تتنحى. اي عملت غلطة هون
لحظة بركة ترى خلينا نشوف لهنا عملت غلطة زاد ولا بي سور 4 موان بي سور 4 باش ترجع ل 1 لا لهنا زاد صحيحة لهنا تيتا سور 2 موان تيتا سور 2 باش ترجع 0 وهذيك باش ترجع موان بي سور 4 بلس بي سور 4 ترجع 0 لا صحيحة هذيا جوست لهنا فما غلطة لهنا بي سور 4 اوكي بلس بي سور 4 صحيحة لهنا موان تيتا سور 2 دونك خدمتي صحيحة لهنا عندي بلس اكسبونونسيال موان زي بي سور 4 موان تيتا سور 2 يلا دونك اللي اونتر بارونتيز هذه هي بدات 2 فوا كوس دونك 2 فوا كوسينوس بي سور 4 موان تيتا سور 2 فوا اكسبونونسيال اي بي سور 4 بلس تيتا سور 2 واضح يا جماعة باهي نحاول يززينا الوقت راه نعملو اكزرسيس 7 يلا دونك عطاني سوا تيتا appartenant à moins pi pi قال لي mettre sous forme exponentielle عطانا z1 premièrement z1 est également racine de 3 plus i plus 2 exponentielle i θ يلا كيفاش تعمل هذا شو لازمني نريد هالمون راسين دو 3 بلس اي هذا لازمني هي بيدا نكتبها سو فورم اكسبونونسيال باهي يلا احنا مون راسين 3 بلس اي باش نعملها بالفاكتوريزاسيون هذا شنو الموديول نتاعها هي 3 بلس 1 راسين دو 4 تعطينا 2 ترى كي نخرج 2 فاكتور شنو تعطيني من حسبت الموديول نخرجو فاكتور شنو تعطيني موان راسين دو 3 sur 2 plus 1 demi i هكا ولا plus 2 exponentielle i θ يلا 2 فوا شكون يقول لي هذه الفورمه هذايا شنيا معناتها شنيا اللونغل نتاعها هذايا الفورم اكسبونونسيال نتاعها شنيا باهي اللونغل يعطينا راسين دو 3 sur 2 في الكوس وفي السينوس 1 demi مو بي sur 6 كاكا ولا تمر هذايا عندي كوس نيجاتيف وسين بوزيتيف كوس نيجاتيف سين بوزيتيف معناتها بي موان تيتا بي موان بي سور 3 لا 2 بي سور 3 دونك تعطينا 2 زي بي مالا خلينا نكتبها مليحة الفوق تعطينا 2 زي بي سور 3 بلس 2 فوا اكسبونونسيال اي تيتا كي خرج 2 فاكتور تعطيني اكسبونونسيال 2 زي بي سور 3 بلس اكسبونونسيال اي تيتا باهي خلينا نكمل هنا 2 فوا تو هذا باش نطبق عليه نفس لي فورمول اللي حكينا عليهم بكري شنو تعطيني باش نعمل كروشيه لهنا تعطيني اكسبونونسيال كي نقسم على 2 تعطيني اي بي سور 3 بلس هكا اي وهذايا باهي هذايا مش لازم هكا بارونتيز هذايا البراني مش لازم دونك يولي بي سور 3 بلس تيتا سور 2 fois exponentielle i pi sur 3 نحب نرجعها 2 pi sur 3 دونك لازمني نزيدها pi sur 3 والاخرى موان تيتا sur 2 نعمل بلس دونك عندي بلس لهنا دونك بلس اكسبونونسيال نزيدها موان من هنا دونك تولي pi sur 3 موان تيتا sur 2 هكا ونسكر هكا ونسكر الكروشيه دونك تولي هذايا هي بدها 2 فوا كوس كي نضربها في الدو البرانية تولي 4 فوا كوس pi sur 3 moins θ sur 2 وعندي exponentielle i pi sur 3 plus θ sur 2 باش شكون عنده كيستيون لهنا في الوحده اللي عملتها تو خلينا هذا نكتبها مليح الناس الكل فاهمين هذا كيفاش عملتها هذايا من هنا كيفاش لقيتها 2 بي sur 3 ولا لا قلنا اللونغل قديش هو اللونغل بي سور قلنا الكوس لحظة برك السين هي 1 demi هو بي سور 6 بي موان بي سور 6 بي موان بي سور 6 مش بي موان بي سور 3 لونغل هو بي سور 3 تي غلطة من الأول بي سور 3 مو قلنا أنا ذولي قلتها بي سور 6 لونغل أنا ذولي قلتها من الأول بي سور 6 ومن بعد بدلتها بي سور 3 باهي خلينا نفسر لكم كيفاش جات احنا عندنا الكوس لونغل اللي نفركس عليه هو مو راسين دو 3 sur 2 والسينوس لونغل اللي نفركس عليه هو 1 demi شنو مشي تعمل تحطهم زوز كانوا بوزيتيف
حط كاينهم بوزيتيف في مخك. دونك راسين دو 3 سور 2 ان دومي. شنو هو لونغ اللي يعطيني راسين دو 3 سور 2 ان دومي؟ شنو هو لونغ اللي هو بي سور 6 صحيح ولا؟ باهي مرة هذه عندي كوس نيجاتيف وسين بوزيتيف. نمشي نصور كسيركت تريغونومتريك اللي نعرف هذه موجوده في الكورت، نجمو تعوضوها في السيونس تاع غدو اللي باش تهبط الفيديو نتاع غدو. البارتي هذيا مو هذا الاكس نتاع الكوس وهذا الاكس نتاع السين واضح. لهنا في البارتي اللي باش نصورها بالاحمر الكوس شبه الكوس في البارتي هذيا، الكوس هكا بوزيتيف والسينوس بوزيتيف. البارتي هذه نسميها تيتا ان. باهي في البارتي تاع باش نصورها باللون الاخر هذايا. لاناش عندنا بالاخضر عندنا الكوس بوزيتيف اما السينوس نيجاتيف. البارتي هذه نسميها موان تيتا. هكا تصير العمليه. ترى البارتي الاخرى هكا بالروز لهنا السين والكوس زوز نيجاتيف كيكا ولا هذاش نسميها بي بلس تيتا. والوحده الاخرانيه يعني السين بوزيتيف والكوس نيجاتيف. دونك هذاش نسميها بي موان تيتا. انا اش عندي؟ لاني عندي الكوس نيجاتيف، الكوس هاو نيجاتيف والسينوس شبيه بوزيتيف. دونك انا فانا بارتي كوس نيجاتيف وسينوس بوزيتيف. دونك بي موان تيتا. وانا تيتا اللي قلت عليها شنو هي؟ بي سور 6. دونك لونغ اللي فركس عليه هو بي موان بي سور 6. كي نعمل ميم دينوميناتور تعطيني 5 بي سور 6. بالطبيعه مشيت لي كلها غلطه خاطر انا خديت بي سور 3 وهي بي سور 6. مفهوم؟ باش نخدم 5 بي سور 6 انا تو بنحي هذا. باهي فما حاجات يتنحاو هكا تك تك كي. باهي يتصلحوا فيه صحيح. باهي قلنا نحنا 5 بي سور 6 5 اي بي سور 6 هكاك. دونك لهنا زادا كيف كيف 5 اي بي سور 6 هكا. ترى كي نخرج قلنا سور 2 سوالي 5 اي بي سور اي 5 بي سور 12. دونك لهنا 5 بي سور 12 لهنا كيف كيف 5 بي سور 12 لهنا كيف كيف 5 بي سور 12 لهنا 5 بي زادا سور 12 ولهنا كيف كيف 5 بي دونك 5 بي سور 12 هكايا ولات صحيحه. باهي توا عندي مشكله يا جماعه صغيره اللي هي شنو هو؟ قال لي ماتر سو فورم اكسبونونسيال. باهي خاطر الوقت فاتنا يا جماعه ريت لقيت الاكزرسيس هذايا حاولوا خدموها في الدار وابعثوا لي الخدمه نتاعكم ونقول لكم صحيح ولا وكانوا حلتوا في حاجه قولوا لي. اما راهو الاكزرسيس باهي على الاخر هذايا راهو معناتها كلي ماتر سو فورم اكسبونسيال ما بطريقه بليده شويه يعني. حاولوا يخدموه يا جماعه وابعثوا لي حاصل. قلت لكم ماتر سو فورم اكسبونسيال لازم هذايا الار اللي مكتوب قدام اكسبونسيال لازم ستريكتومون بوزيتيف كاكا ولا. وهو شيء عطاني لونغل كان لي يحدد التيتا ما بين موان بي وبي. يعني لازم انا نفيريفي اسكو الكوس هذا بوزيتيف في الانترفال هذاك ولا كان بوزيتيف خليه هو بيدو كان نيجاتيف نمشي نقلب. شوش نعمل؟ اور عندي تيتا ما بين شكون وشكون؟ ما بين موان بي والبي هكا ولا. دونك عندي كيفاش نضرب كيفاش نعمل موان تيتا سور 2 او باش نعمل شويه بشويه. تيتا سور 2 تولي ما بين موان بي سور 2 و بي سور 2. كي نعمل موان تيتا سور 2 تجيني ما بين بي سور 2 كيف كيف موان بي سور 2. مو كل واحده باش تقلب وتمشي شيره الاخرى تقعد نفسها. كي نزيدو نطرح 5 بي سور 12 5 بي سور 12 موان تيتا سور 2 يلا 5 بي سور 12 موان 6 بي دونك تعطينا موان بي سور 12 هذايا 5 بي سور 12 بلس 6 دونك تعطينا 11 بي سور 12 هذايا هكايا صحيحه. دونك entre 11 بي سور 12 و موان بي سور 12. باكي نشوفوا في الانترفال هذايا وقتاش الكوس بوزيتيف وقتاش السين نيجاتيف. ركزوا معايا الموان بي سور 12 وين تمشي هاي؟ قولوا لهنا هذايا موان 15 نقولوا هذايا موان بي سور 12. مثال في البريوم تاعك هذايا 11 بي سور 12 قداش؟ مش قبل البي بشويه معناتها هكا هذايا هو 11 بي سور 12. انا تو باش نمشي من هنا حتكشي لهنا محصور لونغل نتاعي. وقتاش الكوس بوزيتيف من الموان بي سور 12 حتكشي
للبي سور دو. ما هاو الكوس لهنا كلها في البارتي هذه كلها بوزيتيف الكوس. وقتاش تبدا نيجاتيف في البارتي هذه، يعني من بي سور دو حتكشي ال 11 بي سور 12. واضح الولاد؟ باهي شو كيفاش تصير تاع العملية؟ تمشي تقول هي وقتاش الكوس بوزيتيف لهنا؟ الكوس 5 بي سور 12 موان تيتا سور 2 ما بين شنو وشنو بوزيتيف؟ لحظة بركة. بوزيتيف وقتاش؟ وقت اللي 5 بي سور 12 موان تيتا سور 2 ابارتيان انترفال شنو؟ ولا هاو محصورة باش نحط محصورة ما بين شنو وشنو؟ ما بين وقتاش قلنا بوزيتيف من الموان بي سور 12 حتكشي البي سور 2. يلا كيفاش نعمل تو؟ نهز هذايا راه كله في البريون يتخدم. ترى نهز 5 بي سور 12 منا ومنا تولي موان تيتا سور 2 ما بين شنو وشنو؟ بي سور 2 تولي هذايا 6 موان 5 تعطيني بي سور 12 كهو، ولهنا هذايا موان بي سور 12 موان 5 بي سور 12 تعطيني موان 6 بي سور 12 اللي هي موان بي سور 2. باهي كي نعمل نضرب في الموان 2 تولي ديتا ما بين شنو وشنو؟ نهبط شويه نضرب في الموان 2 هكاكا. دونك هذاك نضربها في الموان 2 تتنحى تولي لي بي منا، وهذه نضربها في الموان 2 تعطيني موان بي سور 6. يعني وقت اللي التيتا نتاعي اونتر موان بي سور 6 والبي هكا شبيه الكوس نتاعي يبدا بوزيتيف. باهي وكي يبدا من البقيه اللي قاعدت اللي هي شنو من شنو اللونغل نتاعي هو الجمله هو مش من الموان بي حتكشي للبي بيسكو هذا اللي هنا بوزيتيف. يعني وقتاش نيجاتيف من الموان بي حتكشي الموان بي سور 6. مفهوم؟ بلا مفهوم يا جماعه؟ كان مش مفهوم قولوا لي. باهي يلا خلنا كان مفهوم خلينا نفسخ. دونك قلنا موان بي سور 6 و بي. واضح؟ دونك شنو نقولوا لهنا نرجع سي تيتا appartient موان بي سور 6 حتكشي للبي. ش عندي لهنا اللي كوس 5 بي سور 12 موان تيتا سور 2 شباها بوزيتيف هكاك. دونك هذا بوزيتيف كي نضرب في الاربعه ماي بوزيتيف دونك سي اون فورم اكسبونون معناتها فصلت الفورم اكسبونونسيال نتاعي. يعني زد 1 هي شناهي؟ هي 4 فوا كوسينوس 5 بي سور 12 موان تيتا سور 2 والاكسبونسيال خليها كيف ما هي اكسبونونسيال اي 5 بي سور 12 بلس تيتا سور 2 هكا. هذايا حاجه الاولى، هذايا كيما نقولوا ليتاب الاولى. ليتاب الثاني سي تيتا ابارتيان من الموان بي بالطبيعه لهنا فيرمي في الموان بي لهنا موان بي ما بي مسكره خلينا نكتبها مستوي. نرجع لهنا بي فيرمي لهنا من موان بي حتكشي موان بي سور 6. علاش؟ خاطر في الموان بي سور 6 يا جماعه تولي نول هي. داك علاش مانيش قاعد ناخذ في الموان بي سور 6 جمله. شباه الكوس لهنا؟ الكوس 5 بي سور 12 موان تيتا سور 2 شباها نيجاتيف. يعني شي باش نعمل كي هي نيجاتيف؟ مش نزيدها موان. دونك نزيدها موان باش تولي بوزيتيف. واش نعمل باش نرقع كل موان هذيك؟ نزيدها اكسبونونسيال اي بي. دونك شنو تولي؟ اكسبونونسيال اي 5 بي سور 12 خلينا نحسبها طول زدتها بي. ها باش نعملها بالسياسه 5 بي سور 12 moins θ sur 2 plus pi. Donc est égal à moins 4 cosinus 5 pi sur 12 moins θ sur 2 fois exponentielle i. 5 pi sur 12 plus pi, je t'attends à 17 pi sur 12 moins θ sur 2. هذه هي زد انتنا في الكاثين. الكاث شنو هو الاخراني؟ سي تيتا est égal à quel pi sur 6 هذيك الموان pi sur 6 واش هي؟ دونك شبه زد 1 est égal à 0. كي تبدا تيتا égal à موان pi sur 6 زد 1 égal à 0. واضحه؟ وهذه ما تسميش هي فورم اكسبونونسيال راهو. هذاك علاش انا كتبتها لهنا بجوست باش وريتكم علاش في الموان pi sur 6 هكاك. دونك هذايا باين فسخ هكا ونمشي نقدري الاخرين.
هذا هي حد لهنا والاخرى هاكي. واضح الاولاد؟ Oui, monsieur, ça va. هاي به. اي عايشك مسيو سافا. عايشك monsieur. عايشك داكورد. تنتفاهموا على المره الجايه ان شاء الله. كان تحبوا يجوا يحكيوا معايا على البريفيت نتفاهموا. داكورد يا جماعه؟ داكور. ايمان سافا؟ ايمان عايشك ميرسي. اي سافا مسيو عادي. هاي به داكورد. اوكي يا جماعه نخليكم مالا وليلتكم زينه. صباح الخير. سلامة على خير. على خير. على خير. صباح الخير يا عاشق.